السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جئتكم اليوم أحبتي بحكاية جديدة من حكايات التراث المغربي تحت عنوان هاينة. كان يا مكان في قديم الزمان في قبيلة من القبائل، كانت الناس في الخير عايشة، لا فعل يجرح الجار ولا كلمة طايشة. الصغير يحترم الكبير والكبير يحن على الصغير. وفي دار من ديور القبيلة كبرت هاينة، وهاينة بنت مليحة وفصيحة، وهي اللي عند والديها كبروها ورباوها على الصدق والخير، واللي تحب لنفسها تحبه للغير. كبرت هاينة ووصلت لسن الزواج، لكن الأمر كان محسوم، الكل عارف أن ابن عمها عريسها وهي راضية به. واحد النهار خرجت هاينة للغابة تحطب مع صحاباتها كيف العادة، لكن اللي ما هو كيف العادة هو أن هاينة قررت تحطب حطب يومين، حيث لغد غتحني كيف العرايس ولازم يديها ترتاح من شقان العود. البنات رجعوا من الغابة وهاينة طمعت في الكترة، بقات وحدها تحطب. إيوا يا سيادي، ملي هاينة بدات تربط الحزمة طاحت عليها الضبابة. خافت هاينة وسمحت في الحزمة وكبرت الخطاوي هربانة، لكن غول الغابة ساكن شجر تعرض ليها وخطفها للغار. الناس في القبيلة ملي ما جات هاينة قالوا هاينة ماتت، هاينة تخطفت، هاينة هربت. أما أهلها رجعوا باكيين ناحبين من الغابة ملي ما رجعوا بيها. في الغار ديال الغول هاينة خايفة، الغول خبيت كيخلع، نيابو طوال وراسو صلع، صوتو كيف الرعد وعينيه كيف البرق. هدد هاينة بالجوع والموت وقال: انتي عشايا إلا ما لقيت عشا، لا حنطة مطحونة ولا سميدة حرشة. كانت هاينة تجاوبو وترد عليه: هاينة لحمتها خبيتة، ما يسلقها ما تقليها زويتة. واحد النهار سمع ولد عمها كلام وهو دايز قدام باب السحارة. شعر هاينة مربوط بيد الغول والحنوط، والغار بعيد وسحيق ما ليه سلكة ولا طريق. اتسنى السحارة حتى خرجت من دارها، شدها وربطها وخداها للدار. هددوها بالموت إلا ما وصفت ليهم طريق الغار، وقدام ولد عمها وبوها والجناوة اللي مضاوها ما لقات السحارة غير توصف الطريق، طريق الغول والغار والكلام اللي يكشف الأسرار. في الغار كان الغول يربط هاينة من شعرها إلا بغا ينعس، ومن سوء حظها كان كل اللي في الغار ينطق ويتكلم: الخيط، الحيط، الديك، الأرض والباب، كل شي علموا الغول ينطق، لكن بالباطل ماشي بالحق. وكانت هاينة مسكينة تلاهي راسها بغزل الصوف. في اليوم التالي وصل ولد عمها للغار. الغول كان خارج وكان ديك عساس على الباب. قال ليه: البساس المساس ما يخاف من الجن ولا من الناس، الحيط الناطق والديك الصادق، وخبار الغول في يد المهراز. قل لهاينة ولد عمك وصل. الديك فرفر بجناح ودخل الغار، لكن الهاينة ما صدقتش، ظنت باللي هذه حيلة من الديك يجر لسانها. وملي الديك قال لولد عمها باللي ما صدقاتوش وباللي كتغزل الصوف، قال ليه في الحين: سير شبك الصوف برجليك وهرب لعندي. ايوا ملي تبعاتو هاينة لقات ولد عمها برا، فرحات وزغرتات. قال ليها: يالله نهربو نخليو الغابة، الغول غادي يرجع دابا. جاوباتو هاينة: الهروب ماشي ساهل يا ولد عمي، الغول معلم الجماد ينطق، غادي يفطن بينا، والغول خطاويه كبار بسرعة يوصل علينا. جراتو من يديه للغار وقالت: حتى يجي
حتى يجي بالليل نهربو هو ناعس. انا عندي حيلة هاد الليلة. جا الغول وشم ريحة الغريب في الغار وقال: ريحة الغريب في غاري دخل بلا شواري. خافت هينة لا يتكشف سرها وقالت: هاديك ريحتي يا سيدي الغول، الحنة في كف يدي وضفايري. حيت الغول اليوم جا عيان، بسرعة داتو الغفلة وطاب النعاس. في هاديك اللحظة فكت هينة شعرها من يديه وخرجت ولد عمها من الخابية وطلات كل شي بالحنة. لكن هينة نسات المهرز ما حناتو، وغير خرجوا بدا المهرز يطنطن ويصيح: طن يا راس اللي ما يفطن هينة هربت، طن يا راس اللي ما يفطن هينة هربت. فاق الغول وصاح صيحة سمعتها هينة الهربانة وولد عمها، وعرفوا بأن خطاويه الطوال غادي يوصلوه ليهم. بدا ولد عمها يرمي المسامر والقطران في الأرض، الغول يجري حفيان هايج، والمسامر تجرح الرجلين والقطران يشق الجرح. كيصح ويتألم، لكن قبل ما يطيح صاح: هينة، عليك وعلى ولد عمك مسخي، انتي كلبة وهو غراب، ما يشوفكم حباب ما يحنوا فيكم صحاب. هينة وولد عمها الهربانين ما شعروا حتى تمسخوا. هينة كلبة تعوي وولد عمها غراب كحل، وتفرقوا هربانين. يا سيادي، عاشت هينة مع الكلاب، تجري وتنبح، تعض وتقمش وتصيد باش تعيش. لكن حتى واحد ما عرف قصتها، حتى ولد عمها الغراب ما بقى عرف مكانها. عيا ما يقلب وينقب، لكن حد ما عطاه الخبار. واحد النهار الغراب وصل لواحد القبيلة وشاف باللي كلابها كتار، وقال في نفسه: الكلاب ما يتجمعوا غير على الوليمة. إلا كانت القبيلة كتيرة العراسات، كتيرة الدبايح، كتيرة العظام. وتمنى تكون هينة بين كلاب القبيلة. وفعلا كانت هينة بيناتهم، وكانت هي زعيمتهم. في الليل شافت هينة الغراب وعرفاته، كاتو عوات حيت شحال عليه قلبات. فرحات الكلبة وفرح الغراب. كان كل ليلة يجي يزورها ويسولها: هينة يا هينة، اش عشاك الليلة؟ وكانت تجاوبو هي تبكي: العظام عشايا والسما غطايا، الناس في ليلها ترد الباب، وهينة رقادها بين الكلاب. وكان هاد الجواب قاسي على الغراب ولد عمها، اللي ما عرف كيف ينجيها من همها. في واحد الليلة قرروا الكلاب يزوجوا هينة بواحد فيهم، وعيات هينة تشرح ليهم، لكن الكلاب ما صدقوا حكايتها، وباش تبقى معاهم لازم تتزوج. هينة خوات القبيلة مع ولد عمها وتاهوا في الطريق، لا صاحب لا صديق. واحد النهار شافوا دار وسط الغابة، قالوا: دار مهجورة حسن من عيشة الكلاب والمرورة. لكن الدار كانت الحطاب، يبات ليلة وليلتين كان يحطب في الغابة، وفي الليلتين كانت هينة وولد عمها يسكنوا الدار. في واحد الليلة رجع الحطاب قبل الليلة الثانية، ولقى الكلبة والغراب ناعسين في دار نعسة هانية. تعجب للمنظر وقال: كلبة وغراب واش عديان ولا صحاب؟ لكن الحطاب شك في الأمر ورجع للغابة، وقرر يراقب هاد الصحبة العجيبة. في اليوم التالي سمعهم كيتكلموا وكيقولوا: الغول قضينا عليه وقضى علينا، مسخنا ومسحورو ما لقينا اللي نجينا. دخل الحطاب وقال ليهم: ما تخافوش، سمعت كلامكم وانا غادي نعاونكم. هينة وولد عمها خافوا وبغاو يهربوا، لكن كلام الحطاب ريحهم وثقوا فيه وفي نية قلبه. هينة وولد عمها حكاو للحطاب الحكاية. الحطاب رق لحالهم وجمع مونة الطريق، وقصد الحكيم اللي في الواد النابع من الجبل السابع، اللي السحر عنده مبطول ودعاؤه في السما مقبول. وبعد ايام رجع الحطاب فرحان، جاب الدواء لهاد السحر. فرحت هينة وفرح ولد عمها. الدواء هو وليد هينة يذبح طور كحل يكون كبير، تاكل منه كل قبيلة، كبار وصغار.
لكن شكون اللي غادي يوصل ليه الخبار؟ لازم يكون يا هينة يا ولد عمها. فكر ولد عمها وقال: كتب لي يا سيدي الحطاب الدواء في ورقة وصية من هينة، وانا غادي نرميه في دار والديها وتكون باينة. وفعلا طار الغراب بالورقة وقصد دار والديها، ورمى بالورقة في بيت النعاس، وبقى حتى شاف باها، خداها وقراها وطار ورجع لبيت الحطاب. فاتت الليلة والسحر ما تبطل، وفاتت الثانية الشك بدا يزور البال، لكن الحطاب قال: اتسناو حتى يكون الحمطور زاروا كل فواه باش يكون السحر والبلاد داه. في الليلة الثالثة بدا ريش الغراب ينسل. فرحت هينة وفرح الحطاب، وشوية شوية رجع ولد عمها لطبيعته، وما قداتو فرحة ملي شاف سحر الغول تبطل. وقال: هينة يا هينة، إلا سحر الغول مازال فيك، فسخ الجلد اللي ما هو ليك. قالها 3 المرات، وفعلا بدا يتفسخ جلد الكلاب، ورجعت هينة لطبيعتها وتبطل سحر الغول. رجعت هينة وولد عمها للقبيلة فرحانين، وفرحوا أهل القبيلة وقرروا يبنيو خيمة كبيرة ويديروا فيها عرس كبير. وطبعا كان الحطاب أول المعروضين، حيت خيرو ما ينساو غير الجاحدين. وهكذا عاشت هينة وولد عمها حياة سعيدة، لا تعكر صفاها عين حاسد ولا مكار المكيدة. ومشات قصتي من واد لواد، من بلاد لبلاد، يحكيها الجداد للصبيان والأحفاد.